هل الكره جت في اليد ولا ما جاتش؟ في اللحظه ديت باينه ان هي جايه في جزء من اليد، بس هل تستاهل ضربه جزاء ولا لا؟ انا سايب لك الحكم ليك، لان هنا اليد مكبره حجم الجسم. طالما الكره جت في اليد وغيرت اتجاهها يبقى لازم يبقى في مخالفه جوه خط ال 18. اول حاله هنشوفها مع بعض هنا خطا على لاعب وادي دجله. شوف مع بعض كده هتلاقي اللاعب بيستخدم اليد مع لعيب بيراميدز، وطبعا هنا المخالفه موجوده وقرار الحكم قرار صحيح. بس قبل المخالفه ديت كان في دفعه في ظهر لعيب وادي دجله من لاعب بيراميدز زي ما احنا شايفين مع بعض، لكن هنا الحكم ما شافش المخالفه ديت. نروح للحاله اللي بعديها هنا خطا على لاعب بيراميدز. هنشوف مع بعض هنا هتلاقي في استخدام بالقدم في وش لعيب دجله، هنا الحكم حسب المخالفه وادى اللاعب انذار وقرار الحكم قرار صحيح. نروح للحاله اللي بعديها هو اللاعب بتاع بيراميدز. هنشوف مع بعض هتلاقي في تدخل بقوه على قدم لعيب وادي دجله. اللعبه ديت يعني فيها حاجه غريبه جدا، ان الحكم ما حسبهاش حتى مخالفه. الحكم في اللعبه دي اثناء المباراه ما حسبش مخالفه، مش مثلا حسب مخالفه وادى اللاعب انذار وهي تستاهل طرد، لا هو اصلا ما حسبش اي حاجه في اللعبه ديت. بعد رجوعه للفار ادى لعيب بيراميدز طرد مباشر، وطبعا الطرد مستحق، لكن الخطا الوحيد على الحكم في اللعبه دي انه ما حسبش اي حاجه في اللعبه ديت في بدايتها. نروح للحاله اللي بعديها هنا خطا على لاعب وادي دجله. نشوف مع بعض هتلاقي اللاعب استخدم اليد مع لعيب بيراميدز، وهنا الحكم حسب المخالفه وادى اللاعب انذار، لكن برضه هتلاقي في استخدام بالقدم من لاعب بيراميدز في اللعبه ديت، لكن برضه الحكم ما شافش اللعبه دي. نروح للحاله اللي بعديها هنا لعيب بيراميدز كان بيطلب بلمسه يد على لعيب وادي دجله. لما نشوف مع بعض كده الكره جت في قدمه وبعد كده راحت في اليد زي ما احنا شايفين مع بعض. انا مش عارف ازاي لحد دلوقتي في حد لعيب كوره او مدرب مش فاهم القانون، ان اللاعب طالما الكوره جت في القدم وراحت لليد ما تتحسبش مخالفه، لكن طبعا هنا قرار الحكم قرار صحيح. نروح للحاله اللي بعديها هنا خطا على لاعب بيراميدز. هنشوف مع بعض هنا هتلاقي في التحام بالقدم، وطبعا هنا الاتهام موجود. هنا الحكم حسب مخالفه لصالح لعيب وادي دجله وادى اللاعب انذار بداعي الاعتراض، ومحدش شاف الاعتراض خالص ومفيش اي اعاده للاعب ان هو اعترض على اللعبه دي. طيب هو اللاعب في لعبه بعديها الحكم اداله الانذار الثاني وطرده. لما نشوف مع بعض هتلاقي هنا اللاعب وقف على الكره طبعا بطريقه غير متعمده وبعد كده وقع. انا مش فاهم يعني هنا لو في مخالفه، طيب هل المخالفه تستاهل انذار ولا لا؟ مفيش اي اعاده وضحت ان اللاعب يستاهل انذار. طبعا هنا برضو ممكن يكون يعني الخطا من الاعاده، لكن احنا ما شفناش اثناء اللعبه في اي التحام بقوه من لاعب وادي دجله. نروح للحلقه اللي بعديها هنا بقى الفار جاب الحكم علشان يقول له ان في ضربه جزاء للاعب وادي دجله. لما نشوف مع بعض كده هل الكره جت في اليد ولا ما جاتش؟ في اللحظه ديت باينه ان هي جايه في جزء من اليد، بس هل تستاهل ضربه جزاء ولا لا؟ انا سايب لك الحكم ليك، لان هنا اليد مكبره حجم الجسم. طالما الكره جت في اليد وغيرت اتجاهها يبقى لازم يبقى في مخالفه جوه خط ال 18، يبقى في ضربه جزاء. انت برضه قول لي وجهه نظرك، هل تستاهل ضربه جزاء ولا ما تستاهلش؟ دي كانت اهم الحالات التحكيميه في مباراه بيراميدز ووادي دجله.